السلام عليكم، مبروك على المغاربه، مبروك المغرب، مبروك اسود الاطلس، تبارك الله عليكم. اللقطة خوتي اللي ما بانتش لكم في ربما في القنوات العربية وبانت هنا في البرازيل، القناة البرازيليه اللي صراحة تفاجئوا بشكل كبير جدا على هذه القضية ديال شو راح إيمي فين مريح les arbitres. هو حكيمي مريحين لهم حدا الباب. غتلاحظوا شنو غادي يوقع، لاحظوا شنو غادي يوقع. غادي ندوز شوية الفيديو. لاحظوا هنا حكيمي كان كيهضر مع الحكمة الرابعه، وهنا كانت كتشرح ليه، راه شرحوها الاذاعات البرازيليه، قال لك بان راه قالت له بان خصكم تنتظروا لان الحكم ربما يقدر يدخل الفار، ولكن ما عطاتهمش حتى شي نتيجه. حكيمي، شوف حكيمي وحجي والرحيمي، تبارك الله عليهم. القجع خدام في الخفاء وهادو خدامين امام الكاميرات، ما شاء الله على ولاد بلادي. الحق ينتزع ولا يعطى، تبارك الله على المغاربه. اخويا الشرفة الشرفة الشرفه، راه اللي هذه الشرفة مشى فيها وحق الله العظيم. تفرجوا تفرجوا الخوت، وهنا راه كيعلقوا سميتو الاستوديو ديال البرازيل. صراحة تفاجئوا، قالوا ما عمرو كانت في التاريخ، حتى الا بغى يعطي مثلا الوقت الضايع اقل شيء يعطي 7 دقائق، 8 دقائق، 15 دقيقه، وزادوا عاد سجلوا في 15.25، 15 25 ثانيه. ماشي كاين. هو حكيمي ما عرفت دابا اي لغة حكيمي كيهضر بها، ولكن تبارك الله عليه باين راه كيهضر الفرونسي ولا كيهضر شي. منير القجوي حتى هو جا، حجي شاد فيهم. المهم تبارك الله على كسميتو. غندوز شوية اللقطة خوتي هنا لان غادي يطولوا في الكلام ديالهم، غادي واحد شوية غادي تشوفوا الحكم داخل. هي هنا ديك الحكمة راه كتقول لهم استناو، وغتشوفوا واحد القضية اخرى. شوفوا اللعابه المغاربة فين راهم مريحين مساكين، شوف والله الا راهم مريحين لهم تما في ال couloir. قال له بربي مننا ما نتحركوا. تحية لولاد بلادي، تحية لولاد بلادي خوتي، صيفطوا لهم القلوب الله يرحم الوالدين. حكيمي راه مشى يهضر تماك مع اللعابه. الحكمة ها هي غادي تمشي واحد شويه، غادي تعيط les arbitres، les arbitres مازال راهم لداخل، ها هي غادي تهضر معاهم باش يجيو. لاحظوا هادشي هذا، صراحة راه هضروا عليه بزاف هاد القناة البرازيليه ديال اليوتيوب، والماتش راه موجود كامل في كازي تيفي. اللي بغى يتفرج يدخل كازي تيفي، CAZI ويدير TV. ها هو انا غادي يدخل الحكم، غادي يمشي للغرفة ديال سميتو ديال الحكام، واللي يمكن حتى هي راه بداتها، راه فيها الغرفة ديال الفار. لاحظ التحرك ديال الناس، غيرجعوا المغاربة غادي يوقفوا لهم تماك. هما دابا كبروا، ها هو دخل الحكم، ها حمار البغل. صراحة هو اللي ضيع الماتش، والله العظيم الا هو اللي ضيع الماتش بشكل كبير جدا. الرحيمي مشى لهيه، حكيمي مازال كيهضر مع شي مسؤولين ديال l'organisation، داكشي ديال التنظيم، ربما اللجنة الاولمبيه، والمغاربة مساكين ها هما مازال مريحين لياك. هذا النقاش يمكن كامل. ها هو حكيمي راه طلع له الدم، هز يديه. شوف اللقطة هادي، نرجع شوية هاد اللقطة هادي. ها هو حكيم كيهضر معاهم، قال لهم ما لعب ما والو. تفرج تفرج كيدير لهم حكيم. ها لاحظوا حكيم، لاحظوا التحرك ديالو شنو غادي يدير. قال له بربي لا ربحت ولا مازال نبتي لكم انا. الحارس الثاني ولا الحارس الثالث هو واقف هنا. حكيم غادي يطلب هنايا من سميتو يمشيو لل vestiaire، كلشي مشى لل vestiaire في انتظار شنو غادي يتم التقرير ديالو. الحمد لله اللي تم احتساب سميتو. هو بالحق بغاو يسلكوا القضيه، لان صراحة 15 دقيقة راه شوط اضافي، هذا راه ماشي وقت ضايع. فتحيه للمغاربه.